السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم خاوتنا، عاودنا ولينا لكم فيديو جديد كما عودناكم. كما وعدتكم خاوتي، الصالون يدخل جديد راني ندير لكم عليه فيديو، هذه تهناو باذن الله. عندنا هذا الموديل في ال capitonné في الات، موديل هذايا يهدر وحده كما راكم تشوفوا في التصويره في الفيديو، عفوا راكم تشوفوا فيه كيف داير. موديل جديد هذايا، موديل ما شاء الله، موديل الله يبارك. هذا دخل منا رانا جبناه. شوف الكرسي تاعو تاع بلاصة كيفاش داير، تحفة تحفة الله يبارك. فالات تحفة. Les couleurs كاع كاين disponibles كيما الاخرين، les couleurs كاع كاين في ال gris، كاين كاع les couleurs. شوف داير. Tissu هذا يعيطوا له، هذا واسمه باولو جالاكسي. صالون ات من الفوق للتحت، اهو même les accoudoirs تاعو بال hêtre capitonné تاع القفله. صالون تحفة باختصار. السومه تاعو 14 ونص خاوتي، السومه دير 14 ونص. Les couleurs اللي حاب ي varier les couleurs aucun problème. اللي حاب يخلط les couleurs exemple زعما les chaises هذوما يديرهم couleur واحدة اخرى، ما كان حتى مشكل. اللي حاب يدي ثاني les pièces زيادة، مثال زعما 3 places 3 places 3 places 2 places، ما معناتها كاين بزاف. انا انتبهت باللي كاين la commande، كاين les commandes تاع 10 places بزاف، تاع 10 places و 11 places، ما كان حتى مشكل. اللي حاب يدي moins ثانيك ما كان حتى مشكل، اللي حاب يدي 5 places ولا ثانيك ما كان حتى مشكل، اللي حاب يدي 4 places 2 places، يحب هذه ال banquette وحدها هذه وحدها ثانيك ما كان حتى مشكل. شوفوا شحال شباب تحفة خاوتي، صدقوني بالله غير صالون هذايا غير تحفة. شوفوا كيفاش داير، même الباولو تاعو جديد، هذا الباولو جديد وخشين خشين، باولو هذايا خشين، ها كيفاش داير باولو هذا خشين. ها سمحوا لي autofocus، ها باولو تاعو شحال خشين. باولو ما شاء الله. السومه نعاود يدير 14 ونص ليكم صحاب اليوتيوب، 14 ونص. Transport حتى 100 كيلومتر باطل من عندنا، transport حتى 100 كيلومتر من عندنا. ها كيفاش داير الله يبارك تحفة. بال hêtre عندها الصحة garantie، ماشي الصحة وال finition. هذا كي تحطيه في الصالون تاعك يفرحك صحة مع ضيافك. Bon ال gris هذا راهو معروف او داير ال buzz هذا ما شاء الله ولا قوة الا بالله. هذا دار حالة، هذا كيما راكو عارفين 16 ونص ليكم، 15 ونص ليكم صحاب اليوتيوب، 15 ونص. هاو ال prix تاعو. هاو ال prix تاعو. وشنو ليكم صحاب اليوتيوب؟ سمحوا لي زوميت بزاف. هذا capitonné، فيه كاع les couleurs، les couleurs كاع متوفرين. كي يكون الضوء يضرب من برا شوية l'image تخسر، على بالي بلي l'image تخسر. Normalement هكذا bien. ضبطت الكاميرا، درت pause وعاود سقمتها. هذا كما قلنا 15 ونص، فيه كاع les couleurs. Les couleurs اللي راهم disponibles راني déjà حطيت عليهم post، كيما هذوما، كيما هكايا حطيت عليهم post، قلت لكم بلي هذو les couleurs كاع disponibles. Même حتى وكاين les couleurs اللي مامش هنايا، بصح كاينين كيما jaune canari، كيما الموطارد، كيما هذو كاع disponibles كاينين. De toute façon les couleurs كاع disponibles، ال rose، rouge، ال bleu pétrole راهو ثانيك راهو très demandé مع le gris، bleu pétrole و le gris مع le jaune ثانيك راهو مع ال moutarde plutôt راهو ثانيك très demandé. معليش، المهم de toute façon هذو كاع كاينين، les couleurs كاع كاينين. هاني نزيد نحط عليهم post اذا ما شفتوهمش. كاين اللي يدخلوا معنا جدد ما شفتوهمش، ما شافوهمش. Bon، عندنا الطابله هذه 1500، قلنا هي دير 1800، راهي ليكم ب 1500 الطابله هذه. طوابل كاع كيما هذه ثاني تجي مع الصالون هي. Toute façon حنا مشبحين بها، والناس اللي يكومونديونا فيهم نعطيهم لهم presque براس مالهم، ماشي حنا يسمى طوابل نشبحو بهم برك. Bon، عندنا الصالون هذا تركي 100%. الصالون هذا هضرنا عليه بزاف، قلنا بلي فيه كاع les couleurs، فيه trois couleurs، عندنا le gris و le vert وال bordeaux. عندنا هذه la couleur، وعندنا هذه la couleur، وعندنا هذه la couleur، وقيله كاينه هذه la couleur. هذا الصالون هذا ثاني داير ال buzz. ما بقالناش بزاف خوتي، ولا تشوفوا قلت لكم كانت كاينه 18 حبه، 22 حبه، ومن بعد قلت لكم يا ودي 12 وقيله بقات، ولا خاوتي بقاو ثلاثة ولا اربعه. هذا واش بقى، خلاصهم. زوج سنادق، deux conteneurs من هذا الصالون خلاصهم كاع، خلاصهم ما بقاوش. Profitez l'occasion، انا دايرين promotion يدير 18 مليون. راكو déjà شتو les prix اللي كنا معلقينهم من قبل. رانا ليكم اصحاب اليوتيوب دايركم les promotions شابين بزاف. يجيب البوف تاعو خاوتي، هذاك هو البوف تاعو، وبال ressort كيما هذايا بال ressort، هادو ثانيك بال ressort. Profitez l'occasion، 15 مليون ليكم، 15 مليون خاوتي ليكم. Profitez قد ما تقدروا في هذه la période، هذه la période profitez فيها. نوجهوا تحية ثاني ك les clients تاعنا اللي داو علينا، داو فينا ثقه، نوجه لهم تحيه، يعطيهم الصحه، وفرصه واحدة اخرى ان شاء الله. اي واحد صاب كاش اشكال ولا في الصالون تاعو ولا ما كان حتى مشكل، لا كاين. هذا 14 ونص، فيه كاع les couleurs. نشوفو نديرو pause، نروحو نشوفو الصالون من هي. كاين هذا 15 مليون، 15 مليون ليكم، 14 مليون خاوتي، 14 مليون هاي promotion. راني دوكا راني نقصتلو، هو دوك نقصلو، دوكا راني نقصلو 14 مليون ليكم بال ressort. ها هي يهبط ما يطلعش، ماشي تقول يهبط يطلع، حتى ويكون واحد سمين ولا تكون فاميليا سمينه ولا ماشي يخاف يقول لك انا نشري fauteuil ب 15 مليون بعد يتكسر ليه. بال garantie خاوتنا، بال garantie يشد لك 10 ans normal، غير ما تخممش. تيصرالو اي حاجة تصرالو انا هنا في الخدمه. سلعتنا كي نعطيكم فيها la garantie على بالنا عليه، parce que مخدوم ب la matière première، ماشي مخدوم بالكارطون كيما هذاك اللي داروا حطوا عليه في الفيسبوك 4 ملايين داتو، ومن ما ولات تبكي وتقول باينة الصالون تاع 4 ملايين ماهوش صالون. كاين هذا يا خاوتنا، هذا يعيطوا له سلطان. هذا سلطان كيما تاع حريم السلطان. هذا يدير 13 مليون ونص، ما شاء الله تحفة، فيه كاع les couleurs. هاك كيفاش داير. وهذا les couleurs تاعو ثاني شابين. هذا في les couleurs تاعو كاع شابين تاع بلاصة. شوف كيفاش داير. ما شاء الله. هذا كي تحطو في الصالون، الصالون تاعك صح يولي شباب، هو يفرح الصالون، هو يفرح، fauteuil بمعنى الكلمة. طوابل هذوما تقدروا تبدلوا الشكل تاعهم كيما حبيتو، يجيو مدورين، يجيو هكذا، ça dépend حنا منين ذاك كل خطره كيفاش تجينا فكرة نديروها. كيف كيف يديروا 1500 عليكم. شوف كيفاش داير الصالون، الصالون تحفة الله يبارك. صالون ما شاء الله. حنا نعيطوا له السلطان. جات ليا واحد ال cliente الله يحفظها، نوجه لها تحية، قالت لي هذا حريم السلطان، وليت نعيطوا حريم السلطان. قالت لي هذا يديروه في المسلسلات التركية. هيا قلنا لها OK، انا دينا المعلومة. هاي les matelas خاوتي، les matelas راني هضرت معاكم الخطرة اللي فاتت على هذو les matelas. قلت لكم les matelas هذو ما 3D en 3D. هذا الموديل خرج جديد، كان اللي قال لك غاليين، كي قلت لهم 32 كان اللي قال لك غاليين على حسب les dimensions. معناتها اذا ديت dimension كبيرة 36 تاع 1 متر 80، 1 متر 80 على 2 متر 36. هذو les matelas شابين خاوتي، صح غاليين. شوف الحاجة المليحه دائما تصيبها غالية، الحاجة اللي رخيصة ما تصيبهاش حاجة شابه. الحاجة اللي رخيصة صح، انت مولازين ماهوش مهبول يخدم لك matelas فيها جوج ميتات على جوج ميتات ويقول لك 800 900 ولا يقول لك مليون ولا يقول لك 1200، ولا باينة بلي مخدومة ب matière عيانه. هذه لا لا، هذه مخدومة ب matière شابه، matière في اللوكس. كاين كيما كاين صالون تصيب صالون ب4 ملايين وخوه تصيبو ب15 وب20 مليون، كيما كاين matelas ثاني تصيبوها ب800 ومليون و600 وتصيبو ثاني كاين matelas حتى 7 ملايين خاوتنا. معناتها ال matelas شفت les commentaires اللي في الفيديو اللي فات كتبوا لي قالوا لي matelas غالية وكيف غالية. هذه ما تجيش مغلوقه، هذه ما تجيش roulée كيما هذيك roulée، هذيك اللي واقفة لهيها. هذه لا لا، هذه ما ترولاش، هذه tellement لي صحيحه بزاف، هذه ما ترولاش، هذه بالماشينه ما ترولاش، هذه معمره مخدومة بال D 30 وال 3D، هذه بال 3D، هذه القماش تاعها 3D، القماش تاعها هو داير هكذا. هذا تقدر ما تخلفوش كاع، تخليه هكذا شباح. شوف ال filet تاعو كيفاش داير ما شاء الله. bon عندنا هذا ال L هذايا ثاني تحفة الله يبارك، يدير 12 مليون ونص بالات. كيفاش داير capitonné. هاك كيفاش داير. هي la même chose هذايا وهذا كيف كيف، يجي فيه ال hêtre هنايا، يجي فيه ال hêtre هنايا وفي ال socle، ويجي capitonné. غير هو L، هو L. bon هذوك مخايد هذوك مانيش دايرهم، les jetés هذوك مانيش مستفهم هنايا باش مغلف. هذا يدير هذا 12 ونص، وكاين الكبير يدير 13 ونص، هذا الصغير شوية. في الحقيقة هذه صارت غلطه، واحد الغلطة صغيرة، واحد ال cliente كوموندات عليا sur mesure، سما القيس تاعها spécial. كي خدموا لي زوج. انا كومونديت باش نحط في الحانوت الكبير تاع 2 متر 80 على 2 متر 80، وما راحوا خدموا لي زوج نفس الموديل نفس ال dimension. على هذيك راني حاط هذايا الموديل هذايا، راني حاطو بنفس السومه اللي قلتها لنا. ونفس ال dimensions تاعها. كاين هذا ال clic-clac، على بالي راكم تقولوا لي علاه الاخر غالي على هذا، نفهمكم ماشي كاع مشكل. كاين هذا ال clic-clac يدير 35000، هذا يدير 35000، وانا عارف بلي صبتوه قل، صبتوه ب 28 وصبتوه ب 22. شوفوا la différence في la matière. Bon هذا ال socle تاع واسمو تاع طاليان وال mécanisme تاع الطاليان. الحاجة الوحيدة اللي يختلف بين تاع 45000 وتاع 35000 c'est هو les pieds. هذا les pieds بال hêtre، هذا les pieds جايين بال hêtre. Les pieds تاع الطاليان غاليين، غاليين بزاف، ماشي شويه، غاليين بزاف. على هذيك كاين مليون قوجه، مليون différence. هذه هي la différence، ما كاش حاجة واحدة اخرى. Les couleurs هام، les couleurs اللي كنت نقول لكم عليهم، قلت لكم من بعد نوريكم les couleurs rose وكذايا. هذو هما les couleurs هذوما كاع disponibles. Les couleurs هذو في les salons كاع، ها هام les couleurs، نحطوهم هنايا باش يبانو مليح. هام les couleurs خير واختار، كاين كل خير. مرحبا بكم خاوتنا مرة واحدة أخرى. ما تنساوش ديرونا ال partage، ما تنساوش ديروا j'aime، ما تنساوش تابونيو ثانيك على la page تاعنا في الفيسبوك كايا meubles بليده، وما تنساوش تابونيو ثانيك على la chaîne تاعنا تاع اليوتيوب. قد ما تابوني وقد ما نزيدو نديرو لكم جديد، نعرفوا بلي راكم intéressés، رانا نديرو لكم جديد. و les commentaires سقسيو واش حبيتو، رانا نجاوبوكم كيما العاده. حاجة واحدة اخرى درناها جديده، ان شاء الله رانا نبريباريو فيها، ما بقالناش بزاف ونكملوها، اللي هو الموقع الرسمي تاع كايا meubles. La commande ان شاء الله من الفوق تولي كاع بالتليفون تاعك، ولا تدخل للموقع الرسمي تاعنا، l'application télécharger التطبيق من Google Store، ولا تدخل جوجل تكتب كايا meubles، www.kayameuble.com، تكموندي واش حبيت يحقك للدار وخلص في الدار وخلص، ماشي كاع مشكل. مرحبا بكم خاوتنا مرة واحدة اخرى، الى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.